صباح الخير، كي راكم؟ J'espère que vous allez bien. Tout d'abord ماذا بيا نشكر كاع الناس اللي تابوناو على القناة ديالي، وين ديباسينا les 500 abonnés. بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة. J'espère que نزيدو نتقدمو للقدام، نلحقو ال1000 ان شاء الله. Bon، كيما على بالكم la page ديالي كريتها على جال واحد ال projet، على واحد المشروع اللي هو نكريي des vidéos اللي يعاونوا المعاقين الحركيين باش يقدروا يرحلوا، يسافروا، و تاني العائلات ديالهم باش يقدروا لهم. La vidéo تاع اليوم راني نهضر لكم على واحد l'application تاع les exercices de sport خصيصة العائلات تاع المعاقين اللي يدفعهم باش يتمسكلاو. وهاد l'application توريتكم وحدها كيما راكم تشوفوا في la vidéo دوكا، توريتكم وحدها les exercices اللي تقدروا ديروا في الدار بلا ما تسحقوا ال matériel، وعندكم un temps اللي ديروا فيه les exercices و un temps de repos. هاد l'application اللي راكم تشوفوا دوكا، هاد la mini vidéo اللي راكم تشوفوا، خصيصة للرجال فقط. كاين هاد la même application mais للنساء، donc الى نتوما مزوجين، des handicapés مزوجين، رجال مزوجين مع نساء، وماذا بيكم مرتكم تقعد دائما en forme، نخلي لكم le lien، الرابط تاع l'application الخصيصة للنساء، ونزيد نخلي لكم الرابط تاع l'application اللي خصيصة للرجال. تلقاو كلش، les exercices تاع le haut du corps، le bas du corps، les abdos، les bras، les jambes. Donc application مليحه. و la vidéo هادي n'est pas sponsorisée، c'est sans sponsor، c'est juste كنت حايب نبارطاجيها معاكم. J'espère que تفيدكم la vidéo هادي. ما تنساوش تزيدوا تبارطاجيو la vidéo مع صحابكم والعائله ديالكم، تابونيو الى جيتو جدد، تخليو لي un commentaire الحاجه اللي راكم حابين تهضروا. على بالكم بلي رانا في الحجر الصحي، في ال confinement، في وقت الكورونا، الله غالب ما نقدرش نخرج، ما نقدرش ندير لكم فيديوهات برا، mais راني في الدار، راني نسيي نلقى عفايس جدد اللي نحطها لكم كل يوم. J'essaie نحط chaque 3 4 jours une nouvelle vidéo اللي نقدر نعاونكم بها. Donc كيما نعاود نقول، لحقنا 500 abonnés، يعطيكم الصحة، زيدوا كملوا هكذا، ان شاء الله نلحقوا ال1000 وباذن الله يخلص علينا هاد ال confinement. Donc راني حاب ندوموندي لكم juste une dernière demande، الا تقدروا تخليو لي في les commentaires les places اللي un handicapé يقدر يروح ليهم، اللي عندهم l'accessibilité، que ce soit restaurant، cafétéria، théâtre، cinéma، des places à visiter، des musées، etc. etc. Donc ما تنساش، لازم toujours تافونسي القدام وتخليها ترولي. السلام عليكم.